حتى لو ما حد معي، هذا الشخص من ينظف وياه فيهن باراتك ما ياخذ وياه سلاح، ياخذ وياه سلاح. شق طيزك اذيك اصمعي. شو قلت على سيم خليفة؟ شنو حجي ممكنك لو الاشارة ضعيفة. يقول عن نفسه بنك سكيمات وتشبيهات. okay، انا جايك مستثمر، وبما انك متروس ثغرات فاليوم حتشوف الجن مستعمر. تنازل مقتبس نص لايناتي، بس انت علي متمون. يقول اني بنك السكيمات، يعني اعترفت اني بنك السكيمات، وانت مستثمر يعني انت عندي زبون. صوت. يقول قانون الملامسة نحط على موده، ما راح نتلامس من بعيد هاي شوت، وصدقني ورب الكعبة مو على مودك. ولك شوف انت فيروس، يعني اتركك 3 راوندات بالهواء من وحدك تموت. يقول لك انا اموت من وحدي اذا يعوفني 3 ثواني بالهواء. صديقي بعدك ما تعرف الفيروس، الفيروس انتحاري، احضنك ونموت انا وياك سوا. وانا قلتها بس ارجع اذكرها، بالملحمه كثير اسماء بس يبقى بلا اكرمها. الموهبة بيا بدون اختبار، واثبت للعالم ان العراقي got talent. مرة يقول اني ذيب ومرة اني ربها رب افطي كلب. الفرق احمد ربي واشكر اي شيء قوي خلاني مبتلي بلسان شراني، بس مو اني اللي استعضل على اضعف لاني انساني، بس مو اني اللي استعضل على اضعف لاني انساني، ومهما صرت قوي بيها ما راح اسوي مثلك واقول رب اني، بس اقدر اقول اني مربي حيوانات. بعد ال battle راح تروح عند جماعتك وتقول لهم عمر رباني. عمور عانى بشبابه، مجتمع متشدد، اهل منغلقين، من جفاف العاطفة قرر يكتب اغاني ويدخل ال scene. بس شوف التناقض بتراكاته، يحكي بالله، يفتي بالدين ويسب الملحدين. كنا نسى ان الله لعن الواشم والمستوشمين. قاعد يذمني اللي موشم. الشباب هذا ايش بيه؟ متناقض كلش. انت مين؟ يا حيوان تلومني اني موشم وكل اصدقائك موشمين. إيه؟ والفائز الى جائزة مو $1000، 5. قريبي من سمع بالرقم يم المايك فتح ال5. يقول قريبي سمع بالرقم فك ال5 متوائم حجي قريبي عليكم قام ال5000 احسن ما تعطيني اياها روح ورش بيها الحكام. بال battle الاول الجمهور قال لك عمر الشف ناك، هذا ال line مبيوق من ال scene المصري، وياي راح يقولوا لك bro انت حرامي what the fuck، راح يجيك الرابر المصري بنفسه ويقول لك احا سرقت ال line بتاع ليا. تقول عني حرامي وبايق من الساحة المصرية، okay اني حرامي، اعطيتني سبب اني ابوق منك الفوز، هاك تقول عني حرامي، قشطة يا صاحبي، ايوه انا سرقت منهم ودلوقتي جاي اسرقك. عمر سرق. ينزل battle ب 200، هذا الوسط سعره رخيص، وين غلاته؟ مو كأنه سامع الرقم؟ مو سعر بياته؟ سمعت الاغراض الضرطه؟ هذا يمكن طالع واحد خليه يجيب له استكان شاي، يقول مشارك ب battle سعره مال تبياته وهو مشارك وياي.